اسكندريه وانا من اسكندريه ومخرج المهرجان كمان. لا دخلتش لو سمحت اما اكون لو سمحت. هقول تاني على فكره عشان بوظ. بص هقدم شعر مختلف، ابن بلدي، مخرج مهرجان همسة، المخرج السينمائي والشاعر الثائر محمد يوزر سيف. تسقيف. طبعا بشكر الصديقه والشاعره الكبيره والاعلاميه الكبيره الاستاذه شيرين الزيني والباقه الجميله والكاست الجميل اللي شاركني في اعداد مهرجان همسه الكبير الدولي. وبشكرك شكرا خاص على التقديمه الجميله ديت. وحابب اقول انه في عز الثوره المصريه وفي عز انهيار كل شيء ما وقعتش الثقافه المصريه بفضل رجل انا بهديله هذا المقطع، الاستاذ فتحي الحصري. حيوه معايا تحيه كبيره، لانه في خضم الثوره وفي خضم وقوع كل شيء لم تقع الثقافه المصريه، وهذا الرجل يصنع ما لم تستطيع صناعته وزاره الثقافه المصريه. فتحيه له مره اخرى. وهذه القصيده اهداء للاستاذ فتحي الحصري، واهداء للرئيس عبد الفتاح السيسي، واهداء لوالدي الشاعر والكاتب الكبير عبد الغني مصطفى. وقع الاسد وكتير خانوه، وجابوا المذابح يذبحوه. قام الاسد وبصوت صياحه زمجر وحذر ليقوم طياحه. سكنت براري الخوف جحورهم، ولا عادوا ينطقوا من مكانهم، ولا عادوا حتى بيقلقوه. وقع الاسد وكتير خانوه، وجابوا المذابح يذبحوه. تسقيفه. هما كده بتوع اسكندريه كده؟ لازم كده؟ لازم يسقفوا؟ تصرخ كل الدنيا، صحوا ضميرنا بقى ساكسونيا. على العاقل بيقولوا مجنون، والمجنون في مناصب عليا. متعلم في القاع متداري، ومثقف يرفض ما يجاري. وخيارنا بقى طعمه فاصوليا. اصرخ راح اقولها عتاب. اشرفنا بيقولوا حرامي، وحرامي بينا بينساب. ما هي غابه مليانه ارانب، وارانب عايشه مع ذئاب. اللقمه الناشفه حرام فينا، واللحمه رموها لكلاب. اصرخ بكلمه لا، ناس من ناس تنزق، وفران تخرج من الشق. تاكل تشبع وتقرقض، ولسان مقطوع ممنوع من قولة أو كلمة حق. كانت بنت جميلة وشاطرة، زي ما كان الولاد بيقولوا. الشعر الناعم وخدودها الحمرة، وبراءة شفايفها النونو. أما عيونه 8 سنوات من ذل وفقر وممات. كان كل أصحابنا من البصرة، والطفلة هند من بغداد. والليلة توشح زي حداد، نار ودوي ورصاص. والناس بتموت من غير إحساس. كانت بتدور على بكرة، مش لحظة ضعفك أو ذكرى، أو إن كرامتك، أو إن كرامتك. ودي فانتاستيكا السرقة ناهيكا ونصب وحرق الدم الناس. وكلام يديك سلام يديك، وشايف حالك بس القلب مفيش إحساس. ويا مرحب بيك يعذب فيك، يطلع عين وجناب أهاليك. لو مرة صرخت وقلت هتاف، في الذمة محدش فيكم شاف حد بيسقي الشعب جفاف. شكرا.